وام احمد الخياطة معزله اليوم. نصي نصي. وام احمد الخياطة معزله اليوم. ام احمد الخياطة. اريد اسمع اسمع اسمع. وام احمد الخياطة معزله اليوم. ام احمد الخياطة. وام احمد الخياطة معزله اليوم. ام احمد الخياطة. عرجاوين اودي هدوم يا ابويا. يا ابويا. خليتهم رمايه اولاد عم على دوم. كل ما هو جديد من قناة أمير الإيطالي. جوي جوي. يا يابا ويا يابا خليتهم رمايه، خليتهم رمايه اولاد عم على طوفان. خليتهم رمايه اولاد عم على طوفان. خليتهم رمايه. للجيزاني للجيزاني اليوم الشط زايد مايه. اليوم الشط زايد مايه. اليوم الشط زايد مايه. حسن بس اديك حسن. يلا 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 حسن. وين القالب مال اللوي. مال اللوي مال اللوي. هذا السبع وعلي يطوي كم طويل. كم طويل طويل كم طويل. يا يابا ابويا هو احنا على السر ناخذ. العب. كل ما هو جديد من قناة أمير الإيطالي. او شايل ام الباشا. او شايل ام الباشا واليوم كان يوم الطف. وشايل ام الباشا. او شايل ام الباشا واليوم كان يوم الطف. وشايل ام الباشا. يعني يستاهلون اهل التكاتك. او كسر ضلوعي ابو التك تك دعمني. او كسر ضلوعي يا يابا. او كسر ضلوعي ابو التك تك دعمني. ابو التك تك دعمني. او كسر ضلوعي ابو التك تك دعمني. ابوياي فينا احنا اللي ما حد يندم. يلا عليه عليه. كل ما هو جديد من قناة أمير الإيطالي. يا يابا يا يابا وللناس باعوا العركة سروها. سروها سروها. فوق المطعم والتكسيك لقوها. لقوها لقوها. يا يابا ابويا بروح ادفيك او لو داسك برد. عشان.